السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكن صبايا؟ إن شاء الله تضلوا بخير يا رب. بعرف طولت عليكم بالفيديوهات وبعتذر لعدم تنزيل الفيديوهات. اليوم طبختنا أو أكلتنا هي الأوزي. ما بعرف إذا بتعرفوها. الأوزي أكلة سورية، وكتير طبعا السوريين كليتهم بيعرفوها، وأكلة مميزة وخاصة وطعمة غير. فرح نشوف كيف رح نعمل الأوزي. حبيت تشاركوني بهالفيديو وإن شاء الله بتمنى ينال إعجابكم. مكوناتها كتير بسيطة وخفيفة. عندي رز، عندي لحمة، شو اسمها بازيلا، بس أنا ما عندي إياها خضرة معلبات، للأسف ما عندي خضرة معلبات، وأنا ما بفضلها معلبات، بس لا جود إلا بالموجود. هاي الموجود يلا عندي. وهون عندي عجينة، رقائق العجين. فإذا زاد عندي بدي أعمل برك بالجبنة، وعندي جبنة موزاريلا. فهون راح نطبخ الرز. أنا نقعت الرز هون شغلة ساعتين 3، وحطيت المي على الغاز وحطيت مكعبات ماجي. هون عم قلي اللحمة، فبدي جهزهم كليتهم على الجاهز منشان نعمل حشوة الرقائق. هي الأكلة هي بالرقائق العجين، أو فينا نعمل نحن عجينة على إيدنا. فللسرعة أنا عندي إياها هي إلى أكتر من شهر. صحيح عذبتني هي الرقائق، بس ماشي حالة دبرتها. هون طبخ الرز عادي، طبخ الرز عادي. حطيت له ماجي وملح وطبينا الرز ووطينا عليها. راح نكمل تقلية اللحمة، ملح وبهار فقط، ملح وبهار. بهي الأثناء أنا راح أبشر الجبنة القشقوان، راح أبشرها وخليها جاهزة. آخر الشي راح حطها أعملها بالرقائق. وحطيت لها قطعة زبدة. معلش التصوير بإيد والشغل بإيد. الزبدة اختياري، فيكن تستغنوا عنها، بس أنا حبيت طعمها بالزبدة. هون جهزتها، وهي عندي كمان الرقائق طالعتها من الفريزر، فبدي خليها تلين معي. بس شوي عذبتني لأني عم تتكسر، بس إن شاء الله ما رح يعصر علينا شي. غزالة بتغزل على ود، مو هيك بيقولوا. وهون اللحمة خلصت عندي، استوت على الأخير. رح صفي الدهن منها. بدي أحط الدهن على وش الرز، يعني بدي بدل السمنة بدي أحط دهنة. طبعا النكهة بتكون أطيب. صفيت الدهن كليته تماما، فأكيد هلأ الرز استوى عندي، وراح نشوف شو راح نعمل. هون الرز استوى، وراح أسكبه بصحن كبير منشان حشوة الأوزي. هون حطيت الدهنة تماما، وراح حرك اخلطهم، وراح طب البازيلا فوق. طبعا هون البازيلا عندي اياها شوي قليلة لانه جبت علبتين فما كفت، فمعلش رح ندبر حالنا فيها. فانا عم قلكن انه المزبوط يكون شوي بازيلا اكتر من هيك وتكون خضرة. طبعا هون انا عندي كيلو وشوي رز، بس هون سكبتهم كيلو. فيكن تقولوا كيلو ونص، كيلو لحمة وعلبتين بازيلا. هي طبعا عم اعطيكم المقادير اني لتكفي يعني العيلة. حطيت اللحمة كمان، تركت شوي من اللحمة، وهي صارت هون عندي اياها جاهزة. بتحبوا تضيفوا لها بهار كمان بيمشي حالة. هون عندي الرقائق عم حاول فردهم على مهلي منشان ما يتكسروا. منشان رح حطهم نجيب صحن ونقسمهم مستطيل او مربعات طوال، ومنجيب اي زبدية هدول اللي بنحط فيهم رز بحليب، زبادي صغار، صحون صغار، وبنحط الرقائق عليها. وبنحط اول طبقة لحمة او مكسرات. انا نسيت لكم انه مكسرات كتير بتطلع فرجة، صنوبر، عوجة، فستق، بتكون تحت الشي. وبنحط عليها الرز، طبعا حشوة الأوزي، وبعدين بنسكرها وبنظبطها. هيك بتتسكر بهالطريقة.
بنحاول ما نخلي مشان ما يطلع الرز منه. وبعدين بناخدها بنقلبها، نكون دهنين الصينية سمنة، وراح ناخدها على الفرن بهالشكل. راح اعمل كمان وحدة او تنتين كمان بهالطريقة. وحدة الرقائق، وحدة بعكس بعض طبعا. بحط طبقة لحمة، وبعدين بحط الرز، وبعدين بسكر عليهم. كمان فيكن انتو تكبروا القطعة، فيكن تصغروها او صحن اصغر من هيك او اكبر. في ناس كمان صحون مربعة، انا عندي اياه المدور. بهالطريقة راح نحطهم بالصينية هيك. راح اشتغلهم كليتهم لتخلص الكمية عندي. لحمة اول طبقة، ومكسرات لو كان انوجد، وبعدين الرز، وراح سكر الرقائق عليها بهي الطريقة. وهي لو قلت لكم لو عجينة على الايد كنا عاملينها نحن عاجنينها، راح نعملها رقيقة جدا. انا بفضل العجينة، بس كانت موجودة عندي الرقائق فحبيت اني اعملها بالرقائق، الي زمان ما عملتها. ان شاء الله لما بعملها بالعجينة راح اصور لكم اياها. هيك خلصت الكمية كليتها، وراح ندهنها بالسمنة كليتها. راح ندهن الوش كليته بالسمنة. هلا راح نحطها بالفرن. طبعا حرارة الفرن راح نكون حامينه تقريبا على 200 او 180. على فكرة ما بتطول بالفرن طاولها، خلوا عينكن عليها. يعني انا ما اخذت تلت ساعة يمكن بالفرن، لانه كل شي مستوي عنا، فقط الرقائق بدها تتأمر من فوق ومن تحت. هلا انا حطيتها بالفرن. راح اشتغل بالبرك، راح اشتغل بالبرك لبين ما تستوي الأوزي. طبعا فتحنا الرقائق وحطيت شوية جبنة فيها ولفيناها مثل الإصبع. هن ما نكتار كم قطعة، بس حبيت صور لكم اياها. الصينية دهنتها سمنة، طبعا هي فيها زبدة. يعني جد الطعمة روعة روعة. بتمنى اللي بيعرف هاي طبخة الأوزي يكتب لي بالتعليقات، وإذا عجبتكم كمان تحكوا لي اللي بيعرفها كيف طريقته بيعملها. هون خلصت البرك. راح نشوف الأوزي طلعوا لي على هالمنظر ما أحلى. هون تقريبا استوت، بس أنا رجعتها كمان على الفرن. في الفرن في نص حامي ونص سادة. قلبتها يعني الطرف اللي لقدام حطيناه من هداك الطرف، برمتها للصينية وحطيتها. وعندي هون كمان 3 قطع حطيتهم بالصينية كمان لحال، راح احطها من فوق. هون خلصت الأوزي. شوفوا لي هالمنظر ما أحلى كمان. معلش هدول عطلوا ضرر، هدول الحراق البسيط، بس الطعمة ما فيني اني احكي لكم عليها. جد طعمته روعة. هون خلص الأوزي. راح احط البرك كمان بالفرن. تعالوا نشوف الأوزي كيف صارت. نفتح قلبها. تنهنهت على الأخير لأنه طبخ، والرقائق كتير رقيقة، فالقشرة رح تطلع لحال والرز. طبعا هي لأنية سخنة طلعت القشرة الرقائق. شوفوا لي على هالمنظر، واعطوني رأيكم فيها. واللي بيعرف الأوزي يكتب لي بالتعليقات. وهي الرقائق كمان خلصت ما شاء الله. لهون بكون خلص الفيديو. بتمنى إذا عجبكم وعجبتكم الطريقة تكتبوا لي بالتعليقات، وما تنسوني من اللايك والاشتراك. وإن شاء الله صحتين وهنا. السلام عليكم.